بس قبل ما نجرب خليني اعطيكم هذه المعلومة. تعرف يا عزيزي ليش يدق القلب؟ ليش يدق القلب؟ عشان الاعضاء تهز. اضحك اضحك ولا يجيبك بالسماعه طبي. اضحك. هذا شكلها من الداخل، كله شوك. هذا شكلها من الداخل، بس خليني اجرب. لحظة. آي! عدت سلامات، بس خليني اجرب طعمها. طعمها ثقب اسود. طبعا هذه ثاني اسوأ اكله بعد اكل مال اليتيم، لا حدا يجربها، وعبارة بس عن شوك. تعرف ان النوم على البطن مضر ويسبب لك مشاكل على المدى البعيد؟ تعرف انه ممكن يسبب لك مشكلة بالفك والقلب؟ تعرف ولا لا؟ هذه خوخ طبيعي اللي كل الناس تعرفه، وهذه خوخ بس اول مرة اشوفه، يعني اول مرة اشوف خوخ بهذا الحجم. ايا كان خلوني اجربها واعطيكم طعم رايي. لحظة.